سمحوا لي اليوم درت لكم تماره. ما عرفتش انا مال تليفوني بعدا، اصلا تليفوني كاع ما كيتشارجا، يعني يقدر يطفى انا بوغتو كيل مومون. ما عرفتش مال تليفوني، واحد الكابل تا هو ما طلعش معنا راجل اليوم، عرفنا بغينا نديرو اللايف. شوفوا هاد الانسه الجميله اشنو قالت لينا. واش عرفتي بعدا انت هاد لي زويز هاد لي زويز خصني لايف غير باش نقرا. وخصني لايف اخر باش نجاوبك. حق الله العظيم صاحبتي. Donc bonsoir, rebonsoir. C'est la partie numéro 3 ولا la partie numéro 4 ولا la partie numéro 5 ديال لو لايف اللي هو نكون فيه لابسه فيه لبس الحوايج حنا في لي زويس. دونك غنقرا لي سويس ديال واحد الانسه، واخا وحق الله العلي العظيم زعما يلاه قلتها ديال بغيت نقراه خاصني لايف ليها بوحدها حيت كتبان ليا بزاف. مي سي با غراف. جو سوي اسماتيك، داكشي علاش كنبقى نكح بزاف، ودابا سي لا بيريود ديال الالرجي. خليك لي احمد، الله يكبر بك اخويا، سي تري جونتي. سلام تاتا حياة. من بعد ما كانت ساده باب العلاقات حصلت راسي في 3 ديال العلاقات في وقت واحد، وما بقيتش قادره نكون بلا شي واحد فيهم، لدرجه الى وقع لي مشكل مع واحد فيهم كيتقلب حالي معاهم كاملين. Une fille polygame. Allez, c'est une histoire غتكون intéressante. Je ne suis pas une mauvaise personne. انا ماشي انسانه خايبه، وما كانش عندي علاقات قبل حيت كنت مركزه على القرايه ديالي وعلى لا كارير ديالها البروفيسيونيل. كلشي وقع بالغلط وكملت حتى لقيت راسي تعلقت بهم. الشخص الاول هو اللي بغيت وثقت فيه بزاف، حتى هو كيبغيني وبين لي هادشي. مشاكلي معاه بدات فاش عرفتو بلي بالهضره مع البنات، وعرفت هادشي حيت غلطت وصيفط لي ميساج بالغلط. واو سمحي لي شريفه قوي. كيفاش بقى فيك العين انت راه مصاحبه مع 3 اخرين. من بعد ما ساكنينش في نفس البلاصه، سامحتو ولكن الشك بقى في راسي وقلت نجربو، لقيتو كيتعرف ويهضر بلا ما يمشي بعيد. انا بقيت ساكته وقلبي كيغلي، وفي هذاك الوقت كنت كارهه حيت ما كنتش باغيه نبين ليه بلي كنحديه في هذيك الحظيه ديالي اللي جا هضر معايا الشخص الثاني اللي انا دخلت معاه في علاقه. الشخص الثاني في الاول قلت غير هضره وصافي، ما كنتش ناويه نكمل، ولكن هو في ساعه تعلق بيا، وحتى انا كنت كنبغي الطريقه باش كيبغيني في الوقت اللي كنت مجروحه من الشخص الاول. سمحي لي جو غوتيغ داكشي اللي قلت حيت نتي الشخص الثاني متعرفتي عليه حتى الشخص الاول زباله معاك. حيت كان الشك في راسي باللي كيقدر يخون حتى هو وهو، ولكن كملنا حيت كان لاصق فيا وكيبغيني بزاف وما بغيتش نجرحو اصلا، ما قدرتش نهضر وبقينا هكا. انا كنت معاهم بجوج. الشخص الثالث تعرفت عليه في واحد لابليكاسيون، دخلت حيت بانت لي عند الشخص الاول وبغيت نتاكد الا كانت فيها الا كان فيها صدقت بدي الهضره مع واحد حتى هو تعلق بيا وما قدرتش نبعد. ماشي كيبغيني ولكن علاقه تعقل والف من المشكل ديالي معاه هو باللي الي بوغوس ودايرين به بزاف ديال البنات، والنوع اللي يسي كيعرف بلي البنات تابعينو. انا كشكل عاديه ولكن ديما كنتفاعل عليه كبير وما كنبينش ليه بلي كيديرونجيني كاع البنات اللي عنده فيسبوك وداكشي. هو يا كيقبل البنات وكيقول لي غير كونت ما كنهضر مع حتى وحده من غيرك. مشكلتي معاه الشك اللي في راسي وانا ما كنبينش وما عرفتش كيفاش نتاكد. من شي مرات كندابز وحيت كيبغيني نعطيه وقت وبزاف واهتمام. هما بثلاثه مزيانين كشخصيه وكيضغطوا عليا على الزواج، وانا كنقول من بعد نلقى شي سبب باش ما نهضروش في هذا الشيء. عقلي تالف بكثره، ما الشك داخل راسي. بغيت نختار واحد فيهم ما عرفتش كي ندير. على هذا الشيء بقيت في الغلط
فكرت نتفارق معاهم 3 ما قدرتش حيت ب3 على علاقات طوال ولا عندي مشكل في الخيانه ça me tue et en même temps je n'arrive pas à supporter que واحد فيهم يكون مع وحده اخرى. هاد الشخص الاول رجع خان وحتى انا قلت ليه بسلامه وليت سمحت ليه ما كنتش قادره مرد دابا باقيه معاه حيت شفت تبدل صراحه. شحال من مره حاولت ناخذ القرار وما قدرتش. بغيت نعرف الراي ديالك في هاد الحريره. واش هي حريره واش هادي حريره هادي راه صوبه اللي درت راسي فيها. بغيت نلقى حل باش ما نبقاش هكا عايشه في الشك وعايشه في 3 ديال العلاقات. عطيني شي حل من غير انني ما نختار حتى واحد فيهم. ما باغياش نشرح شي حد فيهم راه ديجا دايره غلط كبير. الاول فاهمني ولكن شويه بعيد معاه كنكون مهتمه بزاف وكان عنده بليات الهضره مع البنات وحاليا بان لي ما بقاش كيدير. هو من داك النوع البارد من يوقع شي مشكل ما كيديرش حيت هو هكا شخصيته كيتسنى داكشي يتحل راسو. الثاني لاصق بزاف ويبغيني ويغير بزاف وهو معاه ندير اللي ندير كيدير لي خاطري واخا من شي مرات حتى هو فيه شي حوايج كيعصبوني. الثالث متكبر ولكن شحال من مره كيبين لي شاد فيا واخا هو شويه السيد كنفوتوا الاوقات زوينين ما كيكونش شي مشكل حيت كنبغي نبين له بلي شوفي هادشي دارها بزاف. لقيت راسي في 3 ديال لي ريلاسيون جو مون فو حيت انا ماشي هكا جامي شفت راسي هكذا وانا ماشي انانيه. انايا غير تالفه وياك ما عقدتني الخيانه. جو سي با شنو غندير. جي ان بروغرام شارجي عندي زعما البروغرام ديالي عامر مالغري سا جو ناريت با دو سورفيي ما كنهداش من جو سي. شوف انا نقول لك حتى انا جو تو ريميرسي وزعما جو تو ريميرسي بور تا كونفيونس باسكو لا انا دخت وسي تو فو الحقيقه غتركزي معايا وتحلي ودنيك بعدا باش تقولي لي خنت انت ما عندكش الحق تهضري على مبدا الخيانه لانه العلاقه اللي انت فيها علاقه خيانه ديال 3 ديال الاشخاص. تفهمنوا ولا ما تفهمناش؟ من جهاتهم من جهتك انت ما كايناش علاقه خيانه. انت ما تتخونيهمش لانه انت اصلا ما بغيتي حتى واحد فيهم. كل واحد فيهم فيه واحد لاسبي ديال لا بيرسوناليتي ديال الشخص الرابع اللي انت باقي ما تلاقيتيش لانه الاول فيه حاجه والثاني فيه حاجه والثالث فيه حاجه. الاول كيعجبك حيتاش هو الاول اللي تلاقيتي به وحيتاش كانت فيه ديك انك حصلتي عليه شي حاجه دونك ليغو ديالك ديال المراه زاد شبتك به. ثاني زوين او بوغوس والبنات كلهم تيبغيوه او ميم طون كيشري ليا اللي بغيتو تيتهلا فيا. الثالث كنعيش معاه هذيك لا فام سوميز تندير له خاطرو سي سيد تو سكو تو فو. دونك هما بثلاثه ما صالحين ليكش. هما بثلاثه عطيهم باتزاع خليهم يمشيو ويديروا الحياه ديالهم ويقدر عامل الوقت يخليك ترجعي لشي واحد فيهم. واحد من هاد الثلاثه تعزلي منهم شي واحد وتجيبيه وتكوني معاه ولا غادي تدوزي لحاجه اخرى وغتلقاي الشخص الرابع اللي كيجمع هاد الدراري بثلاثه. لانه كنقولها وكنعاود نكررها ملي كنتلاقاو مع لوم دو نوتر في الراجل اللي خصنا نكونوا معاه. احترم راسك شي شويه امونه حشومه ما تهضروش بهالطريقه على الناس. الا كانت هي غير كتهضر مع 3 والحمد لله تتعترف بها و il sait très bien que هو غلط. راه كاينه اللي مجوجه وكتخرج مع الرجاله وتدير كاع معاهم حوايج اخرين. دونك ما نبقاوش نحكموا على الناس. كل واحد فينا عنده الحريه يدير اللي بغى. بالنسبه لي هاد 3 ديال الاشخاص غتاخدي فرصه غتعطي راسك فرصه. حنا علاش كنقولوا غتخليهم؟ حنا ما غاديش نجلسوا تنحكموا على الناس. توي بيرسون باش ديري الجوري. انت ماشي برنامج غادي يدوزوا في التلفازه وغادي ياخذوا من بعد جائزه. لا انتي شخص اللي كيقلب على لامسور تيقلب على توأم الروح ديالو اللي غادي يتزوج بيه ويكونوا مرتاحين مع بعضياتهم وتيبغيو بعضياتهم. هاد الشخص ملي كنتلاقى معاه من الناس الاخرين كلهم سا كونط با بور موا دو مومون كو انا خارجه كنقلب عليه. دونك خصني هذاك الشخص اللي انا فاش تنشوفو واخا يدوز من حدايا براد بيت ما تتحرك فيه حتى شي حاجه هو براد بيت ديالي تو سامبلومون لانه هذاك الراجل تيكون لو كاركتير وتيكون الشكل عاجبني كلشي اللي فيه مسلكني. سي اون سو مومون لا اللي كنهضروا على الراجل اللي خصنا نتزوجوا به. اما انا كنخرج مع واحد الشخص اللي انا ما كتعجبني فيه حتى شي حاجه اولا كتعجبني فيه حاجه وحده اخرى وحاجه وحده وهذيك الحاجه وحده اللي كتعجبني فيه ما مقنعانيش كيخصني مع واحد ثاني وواحد ثالث. سا سيغ ابسوليمون اغيان انني نقول لي انا وياك في علاقه حيت حنا ماشي في علاقه. ديما انا غنجيب واحد ليليمون اكستيريور بور ساتيسفير هذوك لي بوزوان اللي هذاك الشخص اللي انا معاه ما تيقدرش يشبعهم ليا كسا سوا ماتيريال ولا ايماتيريال. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ دونك دون سو كا انت الاولى خود ان بو دو طون
فكري مع راسك اشنو هما الحوايج اللي كتقلبي عليهم غيالمون في لوم دو تافي. ملي تلقاي الحوايج اللي كتقلبي عليهم غيالمون في لوم دو تافي، حطي هاد 3 ديال الرجاله وشوفي شكون اللي يلغونطر في هذيك لا سيبل اللي انت تتقلبي عليها. الا واحد فيهم يلغونطر في هذيك لا سيبل وفيه كلشي داكشي اللي بغيتي الله ييسر. الا حتى واحد فيهم ما فيه داكشي اللي بغيتي وخصنا نجمعوهم ب3 ونعسروهم نخرجوا منهم راجل، خلي ولاد الناس يمشيو في حالاتهم، فضي عليك هاد الجوقه وقلبي على شخص واحد الله يجعل البركه. لانه انت tu veux te marier, tu veux te caler، بغيتي تجلسي في دارك، ماشي تتقلبي على بلانات مع من تخرجي ولا تتقلبي على دوطخ انتيغي. تفاهمنا ولا ما تفاهمناش؟ لا والله يا حبيبتي، وشكون شتي التصوير زعما ما تقولي هاد الهضره ديال البنات الثمانينات، حيت البنيه مسكينه والله الا كبيره ما صغيراش، مرا بعقلها زعما ماشي صغيره والله العلي العظيم جو تجور. باسكو انا فاش كنكون كنختار لي زيسواس كنختارهم بعنايه، كناخذ من كل فن طرب. تنحاول ناخذ مره مجوجه، تنحاول ناخذ مره مصاحبه، تنحاول ناخذ وحده عندها 16 عام، تنحاول ناخذ وحده عندها 40 عام لتعم الفائده. راه سي ان كونسيبت، ماشي حنا تنجلسو نبلابليو غير هكاك. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ تحيات انا غنحماق والله، اول مره نجرب الحب ونعرف شي ولد بغيتو بزاف 6 سنين، في الاخر لقيتو خطب بنت جيرانهم، وملي واجهتو قال لي صافي اختي سالينا انا نتزوج وبلوكاني من كلشي، وهي صونات ليا قالت لي انا هي الحلال. سي دور، تصرفيقه خايبه، سي دور، مي سكي سي باسي ça ne veut pas dire que ساهل انك غتنعس اليوم غتفيقي غدا غتنسيد لا رونكون وغتنسيد شي ليطرا الكامل. مي نعاود نقولها ونكررها بوغ باسي ا اوتر شوز. اaujourd'hui قبل ما غادي الناس غادي نقول لكم هذيك الفكره اللي كتضحكم، ناخذ ورقه وستيلو وغادي نشوف نرسم الحياه ديالي انا شنو بغيت في هذه الحياه هذه، شوف راسي شنو حققت في خدمتي، شنو حققت في قرايتي، قبل ما نهضر على النقطه اللي هي ضراني نخليها هي الاخرى وفين بغيت نوصل، وهذا الشيء وهذا الشيء وهذا الشيء وهذا الشيء. ونجبد هذا الموضوع اللي انا شحال قلتي ضيعتي فيه 6 سنين وانت كتضيعي لنا عاوتاني واحد 10 دقائق حنا باش نضيعوا، باش نهضروا في حاجه ايجابيه غنهضروا في حاجه سلبيه. دونك 10 دقائق اخرى دو بلوس على هذيك 6 سنين. دونك هذا غنجلس ناخذ دابا واحد الساعه اخرى زائده هاد 10 دقائق وهذيك 6 سنين غادي نحط فيها انا حياتي فين واصله وفين بغيت نمشي فيها لقدام، وغنحط هذا المشكل اللي ضيع ليا 6 سنين من حياتي و10 دقائق مع تاع حياه، ونهضر مع راسي ونشوف فين بغيت نافونسي، ونشوف هذا المشكل فين موقفني ما مخلينيش نزيد لقدام، ونشوف بلي الحياه راه ما تتوقفش على شخص، ونشوف شحال من شخص كان في حياتي وخرج، وندير واحد لو بوتي طابلو نشوف شحال من حاجه زوينه دار ليا هذا الشخص وشحال من حاجه خايبه، ونشد هذيك ديال الحاجه الخايبه ونبقى نقراها اوتوماتيكمون لي بونسي ديالي غنأثر عليهم وغنخرجوا من دماغي بز مني. وماشي هادشي كيعني انني غنفيق وغادي ننسى، وانما غنبدا نفورسي راسي فين ما تجيني الفكره عليه. كنت جالسه نوقف، كنت جالسه نوقف، كنت واقفه نجلس، كنت ناعسه نفيق، كنت فايقه نعس. المهم نبدل لاكتيفيتي، نبدل راسي. هذيك القضيه راه دماغنا سي كوم اون ماشين، راه المعلومه اللي تنعطيوها ليه هي اللي تيخزنها وهي اللي تيطلعها لينا الفوق. الا قلت انا جو بو با فيفر سون لوي اوتوماتيكمون غنحس براسي ما كنقدرش نعيش بلا بيه، حيت انا مقتنعه بهذه الفكره. مي الا قلت انا لراسي بلي هذا الشخص راه ما بقاش وغنتكرفس عليه واحد يومين ولا 3 ايام ما غيبقاش في راسي وخصني ننساه، ما خصنيش نفكر فيه حيت ضرني وضر هذيك لا فوا اللي كاينه لداخل ضرها وعطاها لي بونسي نيجاتيف. بيان سور que je vais arriver à l'oublier, donc c'est des exercices que je vais faire chaque jour comme je disais. ou bien sûr غادي نفوت اون ميرد في حال هادي، حيت هذا سي ميرغيز، هذا ماشي راجل، هذا كون كان راجل حقيقي كون ما كانش كانت عنده بعدا غير لوداس انه يقول لك بلي رانا ما باغيش نتزوج بك وغنتزوج بشخص اخر. هادشي الا في حاله ما كان وعدك بالزواج. اما انت الا كنتي جالسه 6 سنين دون لو فلو دونك تو سي ميريتي، ما تراسيتيش التيران ديالك وما كديريش الاهداف في حياتك، و تو نا با دوبجيكتيف ا كور تيرم اي تو نا با نون بلو دي زوبجيكتيف ا لون تيرم. الناس اللي كيطاسيو حياتهم والناس الناجحين في حياتهم اللي كيعيشوا بلورغانيزاسيون كيعرف من هنا لغدا شنو غيدير، من هنا العام شنو عنده، من هنا العامين فين غيوصل. تو سي كلير كوم لو سولي. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ ما عجبني كنقول لكم نساو، هي كطيح لي ديك الاغنيه ديال ستاتي. واش ستاتي اللي كيغني شكون انتي وشكون تكوني ولا الداودي؟ ما عرفتش علاش طاحت لي الاغنيه في بالي وقال لي راسي نقولها دابا هو لو بيغ. انا كنحماق عليك. انا في واحد العلاقه مع واحد السيد وكنبغيه بزاف، ولكن المشكل انه مزوج وما عرفتش شنو ندير. اختي وسمحي لي قلت لكم راجل مزوج اوغوزمون بور نو
مسلمين وتنعيشوا بلد اسلامي. دونك عندنا لا بوليغامي يعترف بها القانون وكيعترف بها الشرع. داكوغ، هادو المعطيات اللي كاينين عندنا. نجيو للواقع. شخص مزوج يعني ديال انسانه اخرى، الا انا تلاقيتو كاين لو فيلينغ، عندي جوج ديال لي زوبسيون. سواء انا حتى راه قلت لكم ديك نهار كارما ايز بيتش، ما عنديش اشكال، ما سوقيش في هذيك لا دوزيام لا بروميير بيرسون، هذاك المشكل ديالو غيحلو راسو. انا جو في جوست اتر افيك لا بيرسون، جو في بريندر لو باكيج تيل كيلي. غنعرف راسي خارجه مع راجل مزوج، يقدر يخليني ويرجع لمراتو، كوم يقدر يتزوج بيا، كوم يقدر شي نهار نفيق الناس نلقاهم بلوكيني، كوم نقدر نكون جالسه انا وياه شي نهار في شي بلاصه ويجيو لينا البوليس. فيها بزاف ديال لي ريسك. يا اما غنفكر وغنشري راحتي. الحاجه المشروكه ما عندي ما ندير بها، والوجه المشروك عمره ما تيتغسل، واللي خلقو ما خلق غيره، عطا الله الرجاله. يا جو في باسي ا اوتر شوز. لانه الراجل اللي تيقول عنده مشاكل مع مراته وبغى يطلقها، جو فوا با علاش غيجرجر بوحده 3 سنين على ما طلقها. وسير اخويا طلقها، وجا ديك الساعه مرحبا بك، يكون عندك لقب ديال رجل مطلق. وحتى لا مراتك موافقه لك انك تكون عندك الزوجه الثانيه، ملي تلاقى معاها قول لها شوفي ها هي الورقه، يعني الا تفاهمنا راه غنضربوا الكعك. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ تخليو شي واحد يلعب بكم ويديرك نتيا ونيسه، يديرك اون ميتريس. لا، حيت في الدين ديالنا ما كايناش لا ميتريس، كاينه الزوجه الثانيه، وريني لا ميتريس ما كايناش مالوغوزمون. وانا نقول لك زعما العلاقات اللي كيكونوا، شوف ما تدخلش اطار، ما عمرك تدخلي طرف ثالث في شي علاقه، تكرفسي ما ساهلاش، سي تري ديفيسيل. ليغو ديالك كياكل فيها الدق، سيرتو ملي كتكون الطرفين الاولين، انت ماشي من الطرفين الاولين، انت هو الطرف الثالث، تتكون تري ديفيسيل. لانه هذاك الطرف الاول كنضطروا نديروا ليه خاطر حيت الطرف الاول كوميم كون ما بغيناش كون صيفطنا شحال هادي، وكتبقاي ديما نتيا سور لا سيليكت. وصعيبه تعيشي حياتك صاحبتي سور لا سيليكت، صعيبه ça te fait perdre ton énergie, ça te fait perdre ta confiance en soi. تقدري تغلاضي، تقدري تكرفس لك حياتك كلها. بعد مرات تكوني كاع انت طرف اول في العلاقه وكتاكلي الدق، حياتك تتقلب لك راسا على عاقل. وحق الله العظيم سي بور توا بوكو بلوس. اون بلوس يقدر كاع يطلقها ويتزوج بك وتدوز واحد العام ولا عامين ويدي وحده اخرى. حتى انا تنقول لك انا الراجل ما نمشي با كونطخ لا بوليغامي، انا بعدا كنقول انا رايي الشخصي اللي انا حياه، انا ما عندي حتى شي اشكال مع تعدد الزوجات، ما عنديش الاشكال. و جو سي با سو جو سي با زعما الناس لي واش كاينين الناس بحالي ولا ما كاينينش، مي موا جي با دو بروبليم افيك سا دو مومون كو كاين في الدين. دونك راه عنده فائده وعنده سبب وعنده علاش كاين. دونك انا ما عنديش اشكال مع الموضوع. غير تعدد الزوجات شيء، وانك تبغي تجيب اون ميتريس شيء ثاني، ما عندهمش علاقه مع بعضياتهم. تعدد الزوجات، الراجل اللي باغي يتزوج او لا باغي يزيد المره الثانيه راه تيكون باين واضح، وتتكون حتى الطرف الاول في راسو ما كاينينش المشاكل. اما في الحاله ديال واحد خارج تيقلب على وحده، يدوز بها الوقت ويلقاني انا ويضحك عليا ويتكرفس عليا ويطلقني، هذاك الشيء ما سوقيش، ما عندي ما ندير به. لانه انا ما عنديش انا بغيت ندخل في عالم نفكر ليه واش بصح هو كيتخاصم معاها، واش هي اللي مشكل، واش هي اللي ما كتعرفش تهلا فيه داكشي علاش خرج في الزنقه حيت كون ما كانتش كتعجبو واحد النهار ما كانش غادي يتزوج بها، ولا هو اللي فيه المشكل ما تيتهلاش، ولا غنولي بزاف د الاسئله صاحبتيني لي انا بعدا درني راسي وانا غير كنهضر عليهم. عرفتي انا ما عايشاهمش ودرني راسي. دونك ما تحطيش راسك في شي بلاصه اللي فيها الفريع، باسا اوتر شوز. الحياة جميلة وممتعة وفيها المفاجأة، وتقدري تعيشي فيها حسن بزاف الحوايج، حسن من داكشي اللي كيبان لك نتيا واو. l'homosexualité un jour pourquoi pas واخا ماشي المواضيع اللي انا عندي بهم علاقه. بوغي جوست بارلي شي نقدر نصايب لكم شي نهار، ولكن ماشي دابا، حيت دابا لا هدرت غنعطي بوكو بلوس رايي الشخصي، وانا ما جيم با بارطاجي مون افي بيرسونيل في دي سوجي فحال هادو. انا كنامن بواحد الحاجه سميتها الحريه الشخصيه. دو مومون كو داكشي ما كيقيسنيش وما غيضرنيش في عيني وما غيضرنيش في ودنيا وما قريبش ليا وما غيأثرش ليا على الوسط اللي انا عايشه فيه، ما عنديش فيه اشكال. كل واحد يدير اللي بغا، كلشي تيتعلق من رجلو. ضيق كنقولها وتنعاود نكررها، ما فرق ربي الريوصه باش يتهناو. مهم نقراو لي سويس. السلام عليكم لاله حياه سيدنا وسيدك رسول الله، عفاك جاوبيني. انا كنعرف واحد السيد بعيد في بلاد اخرى، ما عمرنا تلاقينا غير التليفون، ولكن انا مقتنعه به وكنشوفه هو الانسان اللي باغا نكمل معاه حياتي.
كيحترمني وكيبغيني في جميع المواصفات، في جميع المواصفات ديال الراجل اللي انا بغيت. هو صغر مني ب6 سنين، ولكن صراحه هاد فريق السن ما دايرش لي مشكل في مره، بالعكس كنحس به كبر مني. المشكل انني كنبغيه يهضر معايا بزاف ويهتم بيا. هو كيقول لي مع الخدمه كيخدم 12 ساعه وتماره كيجي عيان. انا كنعرف انني انا اللي مرتبطه به بزاف. عافاك عطيني الحل باش ما نبقاش خانقه غولاسيون ا ديستانس. ما تبقايش خانقه. انا تنقول لك هاد الخنقه وهاد الفريع ديال صيفط ليا ميساج ديال كل 15 دقيقه تيجي من قله ما يدار. مي جو فوز اسور العيالات اللي خدامين اولا العيالات اللي عندهم ان بلانين ديال النهار باردون العيالات اللي خدامين، العيالات اللي عندهم ان بلانين ديال النهار ديالهم، العيالات اللي كيديروا لي زاكتيفيتي في الحياه ديالهم كسوا المهنيه او لا الشخصيه، ما كيحتاجوش لهذا الفريع. لانه بور مو بروفي طون امور اي بور كو تو مو بروف، باش تبين لي بلي انت كتبغيني وباش كتبين لي انك كتهتم بيا، ما كيعنيش انك تبقى هاز التليفون 24 ساعه وفرع ليا راسي. لا، الاهتمام والحب له طرق جله او لا شتى باش تبينهم ليا. كايناش طريقه وحده اللي هي التليفون. كاين تسمعني مني نكون انا عندي المشكل، كاين كيلكو ميساج، كاين بزاف د الحوايج خفين يقول اعوذ برب الفرق برا لبس عليا. قياس الخير. نرجع للموضوع. قلنا الاهتمام ما كيبانش غير بالميساجات وبالتليفون. الاهتمام راه سي بزاف ديال الطرق وبزاف ديال الاشياء اللي نقدروا نديروها للشخص اللي حنا معاه باش نبينوا ليه باللي حنا كنهتموا به وباللي حنا جوستومون كنبغيه وباللي حنا اوني توجور لا بور لوي. راه غير باك فاش تيفيق باك راه ما تيضلش يصيفط لك في الميساجات كوكو ماشيغي كي دايره لاباس عليك، كوكو ماشيغي واش تغديتي، لا كيمشي يضرب تماره يجيب لك طرف د الخبز كتاكلي في ان طوا كتحسي براسك ما تقدريش تعيشي بلا بيه وكيبغيك وكيهتم بك. شوف يا غيان دو ما كاينش التليفون ما كاينش لي زابيل مي باغ ديفو تتبغيه. دونك باغاي ملي كنكون مع واحد الراجل اللي هو خدام وكيامن لينا المستقبل ولا بو امبورط اشنو هما لي غيزون اللي تيعطيني اللي انا كيجيوني لوجيك وداخلين ليا لدماغي، كنقنع راسي بلي انا كاينه عندي حياتي، كاين عندي خصني نخدم، كيخصني نقرا، كيخصني نتهلا في لو كور ديالي، كيخصني نطوي بلاكاري، كيخصني نقاد البيرو ديالي، كيخصني نجمع الحوايج ديالي، كيخصني ندير نقي ضفيراتي، كيخصني نقي رجيلاتي، كيخصني ندير ماسك لشعري، كيخصني نقرا ان ليفر، كيخصني نخرج نتلاقى مع صحاباتي باش نبدل الافكار، كيخصني ندير دي زاكتيفيتي اللي غيساعدوني باش نبدل الافكار نطلع هرمون السعاده وبزاف ديال الحويجات. كندور راسي بناس بوزيتيف. اي بيان سور راه الا درت هادشي كامل راه غير هذاك الشيء اللي يهضر معايا في النهار راه مسلكني، راه واخا عيط لي غير تيسالي النهار ديالو ابل فيديو ماشي غي صافا لاباس بخير، انا كنت في الخدمه هادي غيعجبني الحال وغنكون فرحانه. علاش؟ حيت انا كنعرف هاد الشخص كاينين طرق اخرى كيهتم بيا فيهم من غير التليفون. داكوغ؟ هي راه تنقول لكم الحياه معادلات، عطي من هنا خذ من هنا، سي تو سامبلومون سا. غادي نزيد اس واحد اخر حيت جاتني الكحه هنا بارده عليا بزاف. وحده كاع ولات تقول لي راه فيك كورونا. انا ما تتعرفينيش، انا راه دغيا تروماتيزا صاحبتي حشومه كاع تقولي لوحده فيها الدقه راه فيك كورونا. يعني انا اليوم الليل كامل غنبقى راده البال مع الكحه ونبقى تنعبر في السخانه حيت انت ما عندك ما يدار وبغيتي تطلعي علينا في هذا الليل هذا. جو مطاب موا اون كريز دو بانيك حيت انت ما عندك ما يدار. بونجور جيسبر تقراي الميساج ديالي. عندي واحد المشكل، انا بنت عندي 22 عام، خديت لا ليسانس ديالي في ليكونومي جيستيون العام اللي فات، الوغ ما دفعتش كاع لي ماستر حيت كانت عندي ليدي ديال نخدم وندير ماستر بريفي في الويكاند. الوغ فاش خرجت للمارشي جي با بو نلقى خدامي اللي باغي كل وحده، علاش كنت تنخرج منها. تال ديرنييرمون خدمت في ستاسيون افريقيا سون بابي سون ريان دو تو ب 2000 درهم. قلت صافي نبقى مديباني راسي تيقربوا لي ماستر اون بريبار او جو زعما نبريباري وندفع. مي في كورونا مرضت ودرت اوبيراسيون. فاش بدا الطبيب كي تيقلب لقى فيا ان كانسير، درت دوزيام اوبيراسيون، حيدت لوفير ادغوات والحمد لله بريد دابا الحمد لله والشكر لله على سلامتك. دازت عليها 3 شهور مي بروبليم سي كو ما بقاش عندي ديك موتيفاسيون نبقى نفكر في لافونير و لي زيتود. وليت ان بو فرواد
وي كنقرا مي غير شويه، ما بقاتش عندي ديك لا موتيفاسيون كوا سوسوا قرايتي في ما بيرسونيل. لا في كوا سوسوا ما بقاتش عندي زعما لا موتيفاسيون حتى في شي حاجه، ولا حتى شي حاجه ما بقات زعما كتستحق. C'est normal ma chérie, c'est très normal, c'est très normal ce qui t'arrive. Pourquoi? Parce que quand même la maladie اللي هي الكونسير ماشي مرض ساهل. انا الناس اللي كيمرضوا وكيداواو وكياخذوا الدواء ديالهم بالنسبه ليا كلهم ابطال. الناس اللي كيقدروا ينجحوا او لا سيدي ربي تيسالي الاجل ديالهم وتيتوفاو بالنسبه ليا ابطال با اوتر شوز. باسكو سو سون دي جون اللي كيتحاربوا مع واحد العدو اللي عندهم في لو كور ديالهم. excusez-moi mais toutes les maladies mortelles attention surtout les تيكونوا بهذا لو دوغري بحال الكونسير بحال السيدا بحال التخربيق سي فريمون دي تروك اللي هما ما ساهلينش اللي فريمون الناس كيكونوا بوحدهم وفي الاغلبيه الاحيان مع هادشي اللي ولينا مدورين بينا وهاد لا نيجاتيفيتي الكثيره اي سو غوتروف سول ما تلقاوش الناس كاينين معاهم بعض المرات ما تيكونوش ناس كاليفي اللي يقدروا يعطيونا ديك الشحنه ديال لا موتيفاسيون سون كومبير حنا لو غود لا في بلا ما طيح لينا الحياه في عينينا. دونك شوفيني الحبيبه ديالي غنقول لك تو سامبلومون تي دوزتي امتحان من الامتحانات الصعبه اللي كيدوزوهم الناس في الحياه وقدرتي انك تنجحي في هذا الامتحان، قدرتي انك تخلصي من هذاك العدو من لو كور ديالك. يعني في القوه انت في الداخل ديالك تبارك الله وصل عندك عندك واحد القوه اللي خلاتك تعاوني راسك باش تبراي، لانه كوميم لو كوتي بسيشيك في هذا لا مالادي هو اللي تيقول لنا واش هذا الشخص غيبرا ولا ما غيبراش. دونك انت ديجا نجحتي في واحد المعركه الثانيه دابا اللي بقات عندك معركه بقات عندك مع راسك. يعني اليوم انا غادي نقول لراسي باللي كيف ما قدرت نغلب الكونسير نقدر نغلب الكسل ونقدر نغلب اي حاجه خايبه عندي لداخل. عطاتني الحياه فرصه ثانيه بوغ فيغ لي شوز بيان. حيت انا كنقولها المرض عندنا في الدين ديالنا ابتلاء باش نراجعوا راسنا وباش نشوفوا اللي صالح لينا واللي ما صالحش لينا. تو او لا شانس ولقيتي الوقت اللي غادي تعاودي تشوفي حياتك كلها من الزيرو. جو سوي سور اي سيرتين كو تو تي ريمي ان كيستيون. دونك اaujourd'hui ce que tu vas faire c'est que غادي سميتو غادي تخدم على راسك، غادي تقول لراسك بلي نتيا ديجا ربحتي هذاك الكونسير وبلي نتي غتربحي عاوتاني وغتقرا مزيان وغتاخذ لو ماستر ديالك وغتكوني اون بون بيرسون وغادي تعاوني الناس. وانتي دزتي من هاد التجربه هادي تقدري من بعد ديري دي دون دي اسوسياسيون ديال الكونسير، تقدري من بعد تمشي ديري لو ترافاي اسوسياتيف ديال الكونسير وتعاوني الناس اللي دازو من التجربه بحالك تقدري تعاوني كاع انت ناس في حوايج اخرين. غادي ديري راسك اون غيزون اللي انت على ودها غادي تعيشي اون غيزون اللي على ودها تشوفا غادي تحاربي وغادي تكوني في الحياه. وقلت لك ديري في بالك هذه فرصه ثانيه عطاها لك الله سبحانه وتعالى. دونك شوفي الحوايج اللي كنتي تديريهم غلط والحوايج اللي كنتي تديريهم خايبين واوجوردي حاولي انك تخدمي عليهم وتحسني منهم، والحوايج اللي عندك زوينين حاولي ديريهم اون افون، حاولي تبينيهم للناس وحاولي تخرجي لو ميور اللي عندك. وعندك توت لا موتيفاسيون باش تجيب لو ماستر ديالك وعندك توت لا موتيفاسيون باش تاخدي لو ميور بوست اللي كاين في العالم كاع انت ماشي في المغرب. tu vois ce que je veux dire ou pas؟ علاش؟ لانه نتي بطله في عيني انا وفي عينين بزاف ديال الناس. كلمه سرطان كلمه كتخلع غير ملي كتسمعها تيلمو حنا تروماتيزينا مع التلفازه ومع هادشي اللي تيقولوا لينا عليها. دونك اوجوردي كاينين الناس اللي مساكن تيمرضوا بهذا المرض وتبارك الله وصل النبي عليهم عندهم الشجاعه ديال انهم يحاربوا هذا المرض وعندهم الشجاعه ديال انهم يبقاو عايشين من مورا ما كيخرجوا من التجربه اللي بحال هذه ما سهلاش. كتستنفد لهم كاع القوه ديالهم اي او ميم طون الناس اللي كيستافدوا من هذه التجربه هما اللي كيشدوها وكيديروها لو موتور دو موتيفاسيون ديالهم وكياخذوا منها اي حاجه ايجابيه اللي تقدر تعاونهم وتنفعهم وتزيد بهم القدام لانها محفز قوي. هذه اكثر حاجه كتبين باللي سي اون فو اون بو في الحياه ديالنا. يعني انا بغيت نبرا وطلبتها من سيدي ربي ودرت فيها نيتي و تو سكو تو فو وفينالمون بريت. دونك اشنو غادي يكون دو شي حاجه زعما اصعب من هادشي اللي دوزت انا؟ تفاهموا ولا تفاهمناش؟ بيردغ سافي ما سهلاش حيت كوميم حنا في الحياه كل نهار تنفيقوا عندنا فرصه ثانيه لتغيير الواقع، عندنا فرصه ثانيه باش نغيروا الحياه ديالنا ونديوها فين ما بغينا. امتى ما كتكونش عندنا فرصه ثانيه؟ فاش تنموتوا، فاش اون ريسبير بلو اون بو بلو ريان شونجي.
مي دو مومون كون لا حنا فايقين وتنتحركوا وتنتفاهموا وتنتشوفوا وتنهضروا و اون طو لي مويان باش نحققوا ذاتنا ونحققوا اهدافنا. مي بوركوا با اون سخا دي غنكونوا مكلخين وغنكونوا ما عندناش الدماغ الا ما حققناش الاهداف ديالنا. واي واحد مريض وكيتفرج فيا انا جو تو دي خاص تكون عندك الثقه في الله سبحانه وتعالى وتامن بالقدر قال لك خيره وشره، وتكون النيه ديالك بسيدي ربي مزيانه وتقوي الايمان ديالك سيرتو في مراحل اللي ديال المرض، وتقرب من سيدي ربي وتحافظ على الابتسامه ديالك وتحافظ على الايجابيه ديالك. وان شاء الله راه ما يخليكش سيدي ربي يعطيك اون دوزيام شانس ويفوتها لك لديك الجهه. Merci beaucoup, c'est très gentil. Merci beaucoup. خليكم لي pour les commentaires. خليكم لي. Tata Hayat est fatiguée, il veut dormir. Donc vous, comme des grands, vous allez partir dormir. Et انا عرفتي فاش كندير اللايف كنحس براسي موتيفي نعاود ندير اللايف غدا فاش كنبغي ندير اللايف كيجيني النعاس. المهم انا غادي نحاول غنتشجع هذا الاسبوع وغنبقى ندير لكم ان لايف سوغ كل يومين ندير ان لايف حيتاش الناس تيعجبهم الحال، وكاينين بزاف ديال الناس تيقولوا لي استافدوا، كاينين بزاف ديال الناس تيقولوا لي تيعجبنا الحال فاش تهضري معنا وتتموتيفينا وتتساعدينا باش نديروا بزاف د الحوايج في حياتنا. سي ان بليزير سي ان اونور جو سوي رافي اي ما يمكنش نحلم بشي حاجه اكثر من هذه، هي انني نانسبيريك وانك تدعي معايا مني نانسبيريك بيان سور تقول يا ربي تسهل عليها حتى هي. C'est le plus important. Donc je vous embrasse mes amis, je vous fais de gros bisous et je vous donne un rendez-vous demain. C'est quoi? On est mercredi je crois, donc je vous ferai un live le vendredi samedi حنا عارفين راسنا كنديروا لايف، دونك نشوفوا غدا ولا بعد غدا. هذا غادي تلقاوه الناس اللي ما تفرجوش غيلقاو غدا ان شاء الله sur YouTube. Donc sur ce je vous fais de gros bisous, des bisous de Marrakech. تصبحوا على خير، تهلاو في راسكم ونتلاقاو قريبا ان شاء الله.